نعمتك، أشكرك يا رب على السنة دي، أشكرك على كل يوم في العمر، أشكرك يا رب أنك سترت علينا وعيشتنا لغاية اللحظة دي، أشكرك يا رب لأنه لم تحاسبنا حسب خطايانا ولم تجازينا بأفعالنا، لأنك رحيم طويل الروح كثير الرحمة جدا. أشكرك يا رب لأنك تعطي بسخاء يا رب أكثر جدا مما نظن أو نفتكر. كل الأمور في حياتنا بتزقنا عليك وعلى السماء، وإحنا بغباء بنقاوم مشيئتك ونطفي روحك الساكن فينا ونحزنه وننشغل بأمور بطالة وأفكار بلا معنى. سامحنا رب على كل يوم راح وكل ساعة راحت، سامحنا رب لأننا أسأنا إليك ولم نشهد لك، تعبناك وتعبنا الناس معانا. سامحنا رب لأن كلامك بعيد عن قلبنا وإرادتك الواضحة المعلنة بنقاومها بدل ما نخضع ليها. كل وصاياك صريحة وواضحة وأحكامك مستقيمة، لكننا رب بنختار نزوغ منك ونحب الظلمة أكثر من النور لأن أعمالنا شريرة. سامحنا على كل فكر بطال، كل كلمة بطالة، كل عمل بطال حصل في حياتنا السنة دي وكل العمر اللي فات. سامحنا على تقصير في الصلاة، كل ليلة كنت بتنتظرنا نقعد معاك ونشبع بيك ونتعشى معاك ونتمتع بيك وندوق طعم السماء، لكن احنا مش غاويين سماء. كل يوم كنت عاوز تقول لنا كلام كتير، انما احنا وداننا مش مشغولة بكلامك. كل يوم عاوز تاخدنا في حضنك وتطبطب علينا وتشجعنا وتطمنا وتدوقنا عيشة الملائكة المنتصرين، انما احنا احيانا بنختار عيشة اخرى. ارحمنا يا رب، ارحمنا ارحمنا وما تسيبناش في هذا الضلال والكسل لاخر العمر. ما تجيش علينا لحظتنا يا رب واحنا في غفلة، في خيبة، في تكاسل، في عند، في جهل، في رياء أو كبرياء. حتى وصية المحبة السهلة، كلنا خطاب بعض، ما أسهل نحب بعض ونعذر بعض، وإحنا كلنا على بعض كده يا رب نستاهل الهلاك. حتى الوصية دي استصعبناها وبنقاوح فيها ونفاصل فيها، وكأننا يعني هنتفضل عليك لما نحب الناس أو نسامحهم. تعبناك يا رب، طول بالك علينا يا رب، لا تأخذنا بدون توبة، صلحنا قبل ما نمشي يا رب، صلحنا عشان ينفع نقف قصادك، لا تخزينا خزيا أبديا. في اللحظة اللي نقف فيها قصادك يا رب نكون مقبولين، مستورين بنعمتك، نسمع أحلى كلام منك، نعمة أيها العبد الصالح والأمين. ما أكثر الأمناء اللي حوالينا يا رب عمالين يجروا على السما جري، ناس يا رب بتسافر بسرعة، كانوا جاهزين بيحبوك، أمناء تجروا بوزناتهم وربحوا وأكملوا سعيهم وانتصروا، سابوا لنا سيرة حلوة. احنا بلا عذر، لأن كل حاجة حوالينا بتزقنا عليك يا رب، كنيستنا الحلوة، كلامك الحلو، أسرارك المحية، أبائنا الروحيين، سير القديسين، الأيام اللي عمالة تجري وتضلم حوالينا، كل شيء يدفعنا إليك دفع. افتح ودنا يا رب ونسمع صوتك، حرك قلبنا يا رب يحبك أكتر، اخضع إرادتنا لوصيتك يا رب،
إن كنت تسمح بألام أو ضيقات ادي الصبر لأولادك، المعونة، الحكمة، التواضع. علمنا يا رب كيف نصلي، علمنا نحب الناس يا رب ونقبل الميل التاني، علمنا نبارك لعينينا ونحسن لمبغضين ونصلي للي يسيء إلينا، علمنا لا نقاوم الشر. كبرياءنا معطلنا يا رب وأسوة قلبنا عميانا، حررنا من خطايا شايفينها وخطايا مش عارفينها. احنا ما نعرفش يعني ايه نقاوة قلب، ويعني ايه قداسة، ويعني ايه كمال، ويعني ايه حب حقيقي بلا رياء. كلام كبير يا رب بتقوله بقالك سنين بعيد عننا قوي، نسمع عنه نظري. هب لنا ان نبدأ بدءا حسنا ونقرب منك زي ما قربوا قديسيك وشبعوا بيك. اصلح حالنا يا رب لما يخلص. احب كل واحد باسمه، اللي وصلنا نذكرهم، واللي بينسوا حتى الصبر، اللي بيعمل معاك، اللي ابتدأ يمكن بعد عنك. اذكر شباب كتير متلخبط، اذكر يا رب بلاد كتير تايهة مظلمة، تفتخر بالعلم والماديات وتفتخر بالخطيه. اذكر اللي كانوا جوا بيتك وخرجوا وتاهوا في الدنيا. اذكر يا رب المجربين، متشككين، المحتاجين، المذلولين، المديونين، المرتدين، المعاندين، الملحدين. اذكر غير المؤمنين. اذكر يا رب المعوقين، المسنين، والأرامل والأيتام. اذكر يا رب مظلومين، واذكر أيضا الظالمين. اذكر الفقراء، اذكر الأغنياء. اذكر يا رب اللي بيحبوك واللي بيعندوا معاك. اذكر يا رب اللي خدمناهم وخدمونا وتعبنا معاهم وتعبوا معانا. اذكر اللي غلطوا فينا أو غلطنا فيهم. ارحم الكل يا رب الكل. تحنن على قبلتك يا رب. يا من أصغيت لصلوات أبائنا الأنبياء والرسل والشهداء، يا من قبلت دلتهم وشفاعتهم وصراخهم، اقبل صلواتهم وصراخهم عنا وعلى رأسهم أمنا الغالية، أم النور، وملائكتك والأبرار اللي في السماء والأرض، اللي بسببهم تطول بالك على سدوم وعمور يا رب. أعنا على خلاص نفوسنا يا رب. هب لنا أن نبدأ بدءا حسنا. كنت تدينا عمر يا رب، ادينا مع زمان توبة، وعلمنا نحب بعضنا بعض من قلب طاهر بشد. أرسل فعل قديسين لحصادك يا رب. أصلح حال كنيستك وبلدك وبلادنا وشعبك. أذكر الرئيس والجند والوزراء. أذكر يا رب أبونا البطرك وأبائنا الأسقفة، كهنة والخدام والشمامسة. أذكر المسافرين والبعيدين في كل مكان. أذكر سلام كنيستك يا رب من البدع والهرطقات والتجارب والاضطهادات، وخلاصك في كل الشعوب. ديم نعمتك وسلامك علينا يا رب من أجل أمنا العذراء بركة كل قديسيك. اسمعنا لما نقول لك بكل الشكر: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك.